والله كابتن يعني ما اتوقع، متحمس على هاي اللعبة كلش، وان شاء الله فوز، وان شاء الله ان شاء الله البطولة النا. حدوري حدوري. قل لك شوف الحذاء مال الطوب. وين هاي السبينة؟ خلينا نلعب بيها شوية. اعطيك اياها حدوري، بتجيب لي الحذاء، يلا تجيب لي اياها. طلعها شوية، هي بس تفر بيها او جاب بيها عن توتر عن توحد. لك هي تخلي واحد عصبي. روح روح جيب لي الحذاء وانا اعطيك اياها، يلا. ما اعطيني اياها؟ ما اعطيك اياها، يلا. الا ما اجيب الحذاء. ها وين كنت يابا؟ تأخرت بعد اللعبة، تأخرت اللعبة. صار ساعتين من 3، وين كنت؟ يلا اشطب. ليش تأخرت؟ بعد وقت. يلا بلا حد، يلا بدل. يا ولد اليوم لعبتنا كلش مهمة. رضا عكس ذيك اللعبة. مو مثل ذيك اللعبة اللي راحت. فهمتني رضا يا سجاد؟ مو مثل ذيك اللعبة، أريد حركة أقوى. حمودي تروح تاخذ حذاء تنور وتحط هاي بشنطتي، سمعت؟ وجيب لي اياها الحذاء. يلا روح. اجي طيب ما اجي. اخ لا لا يلا. That's the wrong number. باعوا الدنيا بكل ما فيها وقاعدين يشكوا، وقاعدين يشكوا، وقاعدين يشكوا لبعض جروحهم. تبديلات شخصية مستهدفة.